موضوع ان اي حد بقى بيعمل محتوى، والمحتوى في كل حتة، وتيك توك وانستجرام وفيسبوك ويوتيوب لا لا لا، الموضوع بقى صعب يا جماعة. انا هتكلم عليا شخصيا، يعني اللي هو زمان الواحد عاش بقى اصلا قبل اصلا عصر الدش ومش عارف ايه وكده، اللي هو كان عندك القناة الاولى والثانية والثالثة. ثانية واحدة بس النهارده الجو حر قوي يعني. اخيرا بقى لنا كام يوم في الصيف كده، الحراره بقى حاجه غير مسبقه يعني، فالواحد بيحاول يستمتع شويه يعني، بدل الصيف ما كان مقرف كده الى حد ما. المهم يعني كنت بعمل فيديو لكودزيلا، وقلت ان انا اعمل فيديو برضو كده ايه لقناه اسلام كودزيلا، قناتنا العزيزه اللي بنتكلم فيها بدون فلاتر. نتكلم كده عن موضوع المحتوى ده، لان انا بسبب ظروف ما يعني بقالي 3 ايام كده كنت ما فتحتش اي حاجه، ما فتحتش اللابتوب تقريبا يعني. حسيت بمدى صفاء الذهن اللي الواحد فيه والراحه النفسيه، وبعدين قعدت ثانيه افكر كده هو ايه الجمال اللي الواحد فيه ده. لا، عشان الواحد ما فتحش منصات التواصل الاجتماعي اللي فعلا كل ما الواحد بيحاول يهرب من قرفها بيلاقي نفسه برضه بيتشد بشكل ما. يعني الموضوع بدأ معايا زمان ان انا كنت قفلت الفيسبوك بتاعي، عملت له دي اكتيفيت لمده 2 سنين، وبعد كده اصلا رحت ماسحه بقى خالص، ما بقاش موجود في الوجود يعني. انا كنت محتفظ بيه شويه كده، قلت عشان لو في وقت من الاوقات عاوز ارجع للذكريات وبتاع، وبعدين جيت في يوم كده رحت اصلا ماسحه خالص من الوجود يعني. وبعدين كنت برضو في وقت ما في نفس الوقت اللي لحد ما قررت اعمل فيه دي اكتيفيت للفيسبوك والكلام ده، من 3 سنين مثلا ولا حاجه، ابتديت برضو ان انا ايه، بص عمال ادوس على صخر وحاجات كده. ثانيه واحده، ابتديت ان انا عملت انفولو لكل الناس اللي عندي على انستجرام، عامل فولو مثلا ل10 ولا حاجه في الاخر يعني. وما بشوفش حاجه على انستجرام، يا اما بخش انزل ستوري او فيديو مثلا معين او كده وخلاص يعني، ما بقعدش عليه اصلا برضو بقيت. الحمد لله طبعا ما عنديش تيك توك والقرف ده كله يعني، ولا سناب شات ولا اي حاجه. فالحاجه الوحيده اللي موجوده دلوقتي للواحد تويتر، اللي انا اصلا عملته عشان كنت قفلت الفيسبوك وما كانش عندي تويتر طول عمري يعني، غير مثلا من 2 سنين وحاجه، قلت استكشف العالم ده، ورحت برضو داخل عامل فولو لاشخاص معينه قوي. تويتر اللي هو بقى اكس دلوقتي بسبب عمنا ايلون ماسك يعني، وعملت فولو لناس معينه قوي عشان ابقى متاكد ان انا ما بسحلش نفسي في اي حاجه وخلاص. لا، الحاجات اللي انا عايز اعرف عنها اخباره كده، عشان ابقى بفتح السوشيال ميديا لسبب استفيد منه، ما يبقاش محتوى كده وخلاص يعني. ولكن الالجوريثم اتغير، ودنيا برضو التويتر اتغيرت، وبقى فيه اللي هو الفور يو والفولوينج، والواحد بقى بيفتح برضو بيتسحل في الفور يو اللي بيقعد يطلع له حاجات على تويتر الصراحه غريبه جدا يعني، اللي هو والواحد برضو بيتسحل فيها بيتشد فيها، مع ان هو اوير بالموضوع ده، بس غصب عن الواحد بيتسحل برضو في الحاجات اللي ملهاش لازمه دي، وبيلاقي نفسه ممكن ضيع ساعه ساعتين ولا ايا كان، ما استفادش يعني بربع جنيه. عارف شوف ما استفادش بشيلن، ربع جنيه اللي هو ما استفادش ب10 جنيه يا سيدي. لا، حاجه سيئه جدا الصراحه. حتى اليوتيوب برضو، يمكن انا ابتديت اعرف اكونترول الموضوع ده في يوتيوب شويه، اللي هو سحله البلاك هول، تخش من هنا على من هنا على من هنا على من هنا، لان برضو الاوبشنز مغريه. ما انت زمان بقول لك ما كانش فيه الموضوع ده، انت يا دوبك مثلا عشان تتفرج على فيلم انجليزي ففي نادي السينما يوم الخميس، واخترنا لك مش عارف يوم الايه ولا يوم الاربعاء والخميس مش فاكر بالظبط، وعشان تتفرج على كرتون في قناه ثالثه الساعه 10 الصبح يوم السبت بتاع شوف انا حافظ فاكر يعني. غير كده ما عندكش اوبشنز، فخلاص غصب عنك لحد ما بتتسحل في حاجات مفيده، بتلعب مع الناس. زمان ما فيش طبعا، دلوقتي العيال ما بتلعبش مع بعض والكلام ده، العيال كلها مسحوله في الموبايلات وبتاع. زمان كنا لا عادي بنلعب مع بعض وبنقضي اليوم بره وبتاع، وفي حياه اجتماعيه وكده، ما كانش فيه الحياه الرقميه بتاعت دلوقتي اللي هتقضي على الاجيال الجايه دي، وهتخليهم اوريدي خليتهم عندهم توحد كده توحد اجتماعي، مش عارف اسميه ايه يعني، بس الناس بقت غريبه الصراحه. فمش عارف ليه، بس الموضوع ده مضايقني جامد كده بقاله يومين، هو موضوع ان 99% الكاميرا فصلت ويمكن دي في حد ذاتها علامه يعني. بس اللي انا كنت عايز اقوله ان 99% من المحتوى اللي 99% من الناس بتستهلكه حاليا في العصر اللي احنا فيه ده فعلا ملوش اي لازمه، ومش بيضيف اي حاجه لحياه الواحد، بالعكس هو بيوقعه لتحت وبياخد من وقته، مش مفيد خالص. واللي هو دي الدوامه او دي السحله اللي هيعرف يطلع منها في الزمن اللي احنا فيه ده، هو اللي هيعرف يتميز، ويبقى يتميز في الحاجات اللي هو بيعملها عامه في حياته، ويبقى عنده اصلا ايه، صفاء ذهني وراحه نفسيه يعني. غير كده الدنيا رايحه في داهيه يعني. الخيارات والاوبشنز بقت كتير جدا، والسحلات بقت سهله جدا، وسهل قوي ان انت ايه
ما تنشغل عن ان انت المفروض تطور نفسك وتبقى بتعمل حاجه مفيده وكده وتتفرج مثلا على فيديو زي ده في الواقع برضو مش بيضيف لك اي حاجه قوي يعني. ممكن ده من محتوى برضو مش يعني لو ما اتفرجتش عليه مش هيحصل لك حاجه خالص، وكان ممكن تبقى بتقضي وقتك في انك تقرا كتاب مش عارف ايه بتاع، تعمل حاجه مفيده، تتعلم حاجه في شغلك، تطور من نفسك. لا شك ان الواحد مهم ان هو يبقى فيه انترتينمنت في حياته وفيه ترفيه يعني، مش كله جد جد، مش كله ضرب ما فيش شتيمه يعني. بس انا بس بقول ان الموضوع بقى زايد بزياده قوي، بقت الاوبشنز كتير قوي. فبس يعني مهم جدا الواحد يبقى حاطط عنده الفلتر ده برضو. مش معنى ان كل حاجه متاحه وكل الناس بتعمل كل انواع المحتوى وكده ان انت تتفرج على كل حاجه. في حاجات كتير جدا انت مش محتاج تشوفها، مش محتاج تشوف ليه زكي طلق منى ومش عارف مين اتخانق مع مين وازاي تطبخ طبخه ايه ومعلومات عن السفر في مش عارف مين نقي اللي انت محتاجه واللي هيفيدك، وحاول تخلي حتى الانترتينمنت نفسها يعني استغل موضوع ان يبقى فيه اوبشنز في كل حاجه، ان انت حتى الانترتينمنت نفسها ممكن تبقى مفيده على فكره بشكل ما يعني. مش عارف برضو، يمكن انا عشان متضايق قوي من الموضوع فبحاول اللي هو مركز قوي مع الموضوع يعني بزياده. بس فعلا انا حاسس ان دي من الحاجات اللي فارقه معايا جامد في حياتي حاليا يعني، ومحتاج ان انا اركز فيها قوي، ان انا فلتر الحاجات اللي انا بستهلكها يعني. وانا مثلا واحد ما عندوش توليرنس خالص على انه يقرا كتب يعني وعارف كم الاستفاده اللي موجوده في علوم كتير انا عايز اتبحر فيها في الكتب. فموضوع اصلا ان الواحد ما عندوش توليرنس على الكتب بطبيعه شخصيته، مع انه اتعود على المحتوى المرئي والفيديوهات والسوشيال ميديا وكده، مخليني عايز اريبال اكتر على الموضوع او ارفضه اكتر، اللي هو عشان فعلا عايز اروح بقى الموضوع الكتب ده عشان ما اقدر دلوقتي الفاليو اللي فيها وكده، وعايز ابقى بقرا كتب اكتر وبقضي وقتي في الموضوع ده اكتر، وابقى بقضي وقتي في ان انا مش قاعد على شاشه، مش فاتح سوشيال ميديا، مش قاعد على شاشه، مش فاتح كمبيوتر، لا في مكان كده في الطبيعه. حاجه مش بعرف اعملها طبعا طول الوقت وطول السنه وكده وحاجه مش متاحه قوي في مصر مثلا، بس يبقى في بنزل اجري، بنزل مش عايز مخي يبقى جوه الشاشه. الموضوع ده حاسه فعلا مدمر جامد. لازم وقت الشاشه يبقى محدود، بالذات انا يمكن عشان طبيعه شغلي محتاج ان انا ابقى جوه الشاشه كتير يعني، عشان بقدم محتوى تقني وكورسات بتاعت البرمجه ولازم الواحد يبقى اوير ويبقى بيطور من نفسه طول الوقت عشان برضه بيساعد الناس التانية انها تتطور وكده. فيمكن ده مخليني اكتر برضه اللي هو تعبت من الموضوع، تعبت. فعايز يعني ابقى محدد قوي الوقت اللي انا ببقى فيه جوه الشاشه، جوه هذا العالم الرقمي اللي يا عالم رايح بينا على فين يعني. يعني انا النهارده الصبح كنت قاعد كتير شغال على الكمبيوتر يعني، بعد ما بقالي 3 ايام ما كنتش تقريبا لمست الكمبيوتر خالص. فقاعد النهارده مثلا الصبح بتاع 6 ساعات كده ولا حاجه، لحد ما خلاص لا انا هركب العربيه واروح في حته. فوصلت لهنا، وبعدين لما وصلت لهنا ابتدى الواحد بيحصل له صفاء ذهني تاني ومش عارف ايه، ورحت عامل الفيديو اللي نزلته على كودزيلا، ورحت عامل الفيديو ده بس. والواحد يتشيل بقى كده شويه يعني، بعيد عن العالم الرقمي اللي اول ما اروح محتاج ارجع له عشان انزل الفيديوهات دي مثلا، اللي هو لا مفر من العالم الرقمي يعني. ان الواحد يبقى حاطط له شويه حدود كده مهم جدا الصراحه. ده كلام انا بتكلمه مع نفسي يعني. الفلوجز دي اغلبها اصلا اكتر بيبقى ان انا بكلم نفسي الى حد ما يعني، وفي ناس بتحبها فبقول، فالكلام اللي مع نفسي ده بقى بشاركه الى بشكل ما يعني. بس الدنيا حر قوي، الميه ساقعه وجميله كده، اللي هو السقوعيه اللي هو تصدم جسمك كده، بس بعد ما تقعد فيها شويه خلاص تبقى اللي هو يا سلام. طب ما يا سلام، سلام.